السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله شادين الطريق لواحد البلاصة زوينة كاينه في الناظور، بالضبط في اقليم الدريوش، سميتها بوغازي. زوينة بزاف، فيها المناظر طبيعية زوينة ومبرده وفيها الجبال. هانتوما كيف كتشوفوا الطريق تبارك الله زوينة، وهذا النهار صبح شوية الغيام، الحال مبرد. هاد البلاصة هادي كيف قلت لكم كاينه في الناظور. اخر مرة جيت ليها في 2018، اخر مرة جيت ليها في 2018، ودابا غاديين ليها. عندنا شي ناس من العائلة تما غادي نمشيو لعندهم، وهانتوما معايا. شوفوا تبارك الله البنات على مناظر هنا شحال زوينة، الجبال. هاد البلاصة اللي غاديين ليها بعيدة على الناظور بتقريبا شي 80 كيلومتر. غاديين مجموعين انا وما وبا وعكوزتي وراجلي ووليداتي، مازال ما وصلناش. شوفوا تبارك الله الجبال. عاد دابا راه الصيف فاش كيكون الربيع تبارك الله كلشي كيكون خضر. ماما واش قرابين نوصلوا؟ قرابين. الله على منظر البنات. وقفنا شوية نرتاحوا. عرفتوا الريحة ديال العشوب تبارك الله، الزعتر وازير. خرجت الشميشه، كان في الصباح الغيام، دابا خرجت الشميشه. هذاك البحر اللي هي هايبان. فين هو؟ صح هاك. شوفوا البنات الشيح ريحته غزاله كتحمق. كيف قلت لكم هاد البلاصة فيها الريحة ديال الاعشاب والمنظر غزال. شوفوا تبارك الله، واخا الطريق شوية مخسره كيف كتشوفوا، ولكن المنظر زوين بزاف. وهنا البنات كنا وصلنا للدار، كنا عالمينهم راه رحنا غادي نجيو. وجدوا لينا الغداء، فرحوا بينا وكرمونا الله يكرمهم. كيف كتشوفوا هنايا الشلاضه ديال الجرده، وهذه الخبز ديال الفرنه، الفران ديال الطين حنا كنقولوا ليه الفرنه. هذا الخبز هذا مميز، كتكون فيه واحد الريحة مميزة ديال العواد، والمذاق ديالو كيجي لذيذ وزوين بزاف. شوفوا تبارك الله الخبز قداش. وهذه هنايا حطوا لينا الدواره بالزبيب اولا الكرشه بالزبيب، جات لذيذة بزاف. واللحم بالبرقوق، انا ما بغيتش نسجل، حشمت نهضر قدامهم، داكشي علاش مسحت الصوت ديال المقطع الاصلي وعاد سجلت الصوت من بعد. وهنايا ال dessert وال flan، فرحوا بينا وكرمونا كيف قلت لكم، الله يكرمهم والله يجزيهم بكل خير. هاد الناس ديال هاد المنطقة هادي معروفين بالجود والكرم، وكيفرحوا بالضيف وكيكبروا به. هنا البنات تغدينا وسالينا. شوفوا معايا السرجم على منظر كيبان الجبال تبارك الله. شوفوا راهم تهلاو فينا، الله يجازيهم بخير والله يخلف عليهم. البرودة داخله من هاد السرجم، والبروده بزاف. وهذا كاسكروت درناه عند خت مرت لوسي، حتى هي ساكنة تما حدا الدار ديال ولد عم با. مشينا عندها في العشية ودارت لينا كاسكروت، حتى هي فرحات بينا وكبرات بينا وكرماتنا. الله يكرمهم كاملين والله يكثر خيرهم. كيف قلت لكم هنا الناس ديال هاد المنطقة كيفرحوا بزاف بالضياف وكي يتهلاو فيهم وكيكبروا بهم. كيف كتشوفوا تبارك الله الخير موجود، الحرشه، الكيكه، الزبدة بلديه، زيت الزيتون، اتاي، القهوة. المهم تبارك الله الخير موجود، كلينا وشربنا، الله يكثر خيرهم والله يخلف عليهم. وهنا البنات من بعد ما درنا كاسكروط، شوفوا تبارك الله خرجنا على طبيعة برا وعلى هوا نقية والخضره تبارك الله ما شاء الله bio طرية. هنا هذا الفقوس قطعت لنا منه مسكينه مرت عمي باش ناخذوه معانا. شوفوا تبارك الله على فقوسه كتبان هنايا. شوفوا تبارك الله هذه l'haricot، اللوبيا الخضراء. هذيك القرعة الخضراء ولا الحمراء؟ الحمراء. هذه القرعة الحمراء. شوفوا تبارك الله، شوفوا الخير موجود هنايا. شوفوا هانتوما القرعة تبارك الله. شوفوا هذه الخرشف تبارك الله دارت القوق. هذا بقى عقل الوالدة ديالي كانت كدير لنا به ال flan. هاد الوريقات هادو اللي كيكونوا كدير بهم ال flan، كيجي طبيعي وزوين. شوفوا تبارك الله هاد الجهة هذه اللي جينا هنايا كاين ولد عم با ساكن هنايا، ولد عم با، وفي نفس الوقت حداهم مرت لوسي، عائلة مرت لوسي. دابا هي ما كايناش، كاينه غير اختها. ايوا جينا عندهم صراحة كبروا بينا وكرمونا. شوفوا تبارك الله الماء. هاد المنطقة هذه فيها ريافه بزاف، عامرة بريافه، لدرجة حنا عائلتنا هذه اللي جينا عندهم ماشي ريافه وكيهضروا بالريفيه. اللي سمعهم كيهضروا يقولوا هادو ريافه ابا عن جد، هما الاصل ديالهم بحالنا كيف قلت لكم ولد عم با. شوفوا تبارك الله. حتى هذه القرعة الحمراء، وقيلا القرعة الحمراء هي القرعة الخضراء. خدامه كنقول لكم القرعة الحمراء، القرعة الخضراء وقيلا كتبقى تكبر تكبر حتى كتولي حمراء. انا ما كنعرفش في هادشي ديال الفلاحة. شو تبارك الله الخير. هذيك القرعة البوريه، البوريه هذه، هذه القرعة البوريه قالها لي يبا، هو اللي كيعرف هادشي. وهذه الذرة، هذه القرعة ديال الماء، هذه القرعة ديال الماء. شوفوا تبارك الله. وهذه l'haricot، اللوبيا l'haricot. L'haricot هي هذه. هانتوما اللوبيا الخضراء، كاين اللي كيقول ليها l'haricot، حنا كنقولوا لها l'haricot. شوفوا الماء صافي بحال الذهب. شوف عندهم تبارك الله هاد المنطقة هذه فيها الماء بزاف موجود. هذه هنا الدنجال والفلفله تبارك الله هما لتحت. سمعوا الصوت ديال الماء. وهذيك راها البنات مطيشه زارعينها تما، هذيك الفلفله والدنجال وهذه مطيشه. كلشي هادشي اللي وريتكم هنايا تبارك الله bio، بلا دوايات بلا حتى شي حاجة، كلشي طبيعي مع تبارك الله الماء موجود. كيزرعوا وصافي، وداكشي تبارك الله كيكبر. هنا البنات رحنا هابطين، غادي نمشيو لواحد العين، هابطة غير انا وراجلي. شوفوا بحال شي غابه تبارك الله، الشجر والبروده في هذا الشجر هذا. واحد العين كاينه هنايا غادي نمشيو ليها. والله البنات هنايا هاد الاصوات وهاد الهوا وهاد المنظر، شنقول لكم، راحة نفسية. الواحد ما ياكل ما يشرب، يبقى غير جالس وكيشوف بعينيه وكيتمتع. داكشي طبيعي سبحان الله، العين كترتاح والنفسية كترتاح سبحان الله. المغرب فعلا جنة فوق الارض. هي هذه العين البنات وصلنا ليها. هذا تبارك الله الماء طبيعي وحلو. المنطقة اللي ساكنة فيها ما وعكوستي، عرفتوا الماء ديال هذه الروبيني ما كيتشربش، خايب، فيه واحد المذاق خايب. يعني كيجيبوا الماء يا اما من العين يا اما كيشريوه يا اما من البيار اللي قدامه شي بير راه كيسقي منه. وهنايا تبارك الله حداهم هاد العين هادي، عرفتوا الماء ديالها تبارك الله حلو. شوفوا صافي بحال الذهب وبارد بحال الا كان في الثلاجة. سبحان الله تبارك الله. هاد البلاصة هادي فيها الزيتون تبارك الله. كلهت البنات، طلعنا في واحد العقبة، هبطنا حتى لتحت العين ورجعنا طلعنا. شوفوا الزيتون تبارك الله. هذه هي الطريق اللي جينا منها وطلعنا فوق. هذا تبارك الله الكرموس باقي ما وجدات. تبارك الله الخير ديال سيدي ربي هنايا. حتى هذه كرموس. هذيك الجهة البنات اللي فيها الضبابه، هذاك راه البحر تما، هذيك البلاصة اللي فيها الضبابه. هذه حتى هي زيتونه، هي هذه الدار ديال مرتلوسي عائلتها. مرتلوسي ساكنة خارج المغرب، كنوجه ليها تحية اكيد راه غادي تشوف الفيديو، كنوجه ليها تحية كبيرة. فاش كتكون هنا كنجيو لعندها كتهلا فينا، وحتى دابا جينا لقينا اختها تهلات فينا تبارك الله، الله يخلف عليهم ويكثر خيرهم. شوفوا تبارك الله هذا الزيتون. كيف قلت لكم هذه الدار ديال عائلة مرتلوسي، وهذيك اللي هي الدار اللي جينا لعندهم، باقا شوية الفوق على اليمين ولد عم با. شوفوا تبارك الله التفاح تبارك الله. وهذه الشجيره ديال الرمان. كل شيء تبارك الله طري وبيو. حتى هذه رمانه. شوفوا النوار ديالها كيفاش داير سبحان الله. شوفوا شميشه في وسط الغيام، ماشي خارجه مزيان. شوفوا تبارك الله. هذه الشجرة ديال الحامض، الليمون. هذه كرمه اخرى ديال الكرموس. وصافي هنا البنات راجعين بحالاتنا، تغدينا ودرنا كاسكروط ودابا راجعين للدار ان شاء الله. دابا راه 8:15. جديدة. شوفوا دايرة معايا عريش ديال فليو طري، ريحته كتعضعض. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم وتكونوا فوجتوا واستمتعتوا. خليتكم على خير ونتلاقاو ان شاء الله يا ربي مع فيديو جديد. مع السلامة.